السلام، مرحبا بكم حبيباتي غالياتي. كما راكم تشوفوا جبتكم وصفة التليتلي مع politique تاع مايا رشيد اللي راهو داير ضجة في المواقع التواصل الاجتماعي، اللي هضت على حياتها الشخصية وعلى إنجازاتها اللي دارتهم في هذا العوام كامل، وهضت على سبب طلاقها وشكون هو اللي سبب لها في الطلاقة. هذا الفيديو أكيد راح تلقاوه بعد ما نكمل هذا الفيديو، راح تلقاو الفيديو في النهاية. شاهدوا معايا الروتين والوصفة، منها وصفة ومنها خبر. شوفوا معايا حبيباتي غالياتي، اليوم جبت لكم وصفة تليتلي اللي ندير فيها الخضار كما قالت سيليا قادر، نتاع الجريوات وزرودية والبطاطا. هنا حبيباتي كنت نقي في الخضرة نتاعي أكيد، بعد ما نقيتها وصفيتها كما راكم تشوفوا. لازم كلش حاجة نقيهم مليح ونخليهم à côté باش نروح للكيكوطة نحط فيها morceau تاع اللحم وشوية زيت والطماطم والبصل والثوم نرحيهم. المهم حبيباتي صراحة في دارنا يشكروا بزاف تليتلي تاعي ويعجبهم. ها هنايا الخضرة نحطهم في هذه باش تسهلي في الطياب في ساعة نحيهم ما يتمحوش ويقعدوا هكا بعد. ورحت هنايا اكيد نوضت الروبو تاعي l'hachoir، رحيت الخضرة لحتها هي الاولى. من بعد قبل ما لحتها لحت الزيت وزدت les épices الكزبر راس الحانوت الفلفل العكري والكركم، وزدت مغرفة طماطم مصبرة أكيد وفلفل جوجو بزاف الماكلة يزيد البنة. ودرت أكيد الحراس المغرب باش نروحو نخلطو مليح. خلطت هنايا كامل المكونات نتاعي، خليتهم يتقلاو على نار هادية حتى نشوفهم اتقلاو مليح باش نضيف الخضر والمرق. تبعوا معايا الوصفة بالتفاصيل حبيباتي، الوصفة رائعة جدا وصراحة دارنا كامل عجبهم التليتلي تاعي ويقولوا عليه بنين. حبيباتي شتو والله هذوك رجعوا المشاهير هذم يديروا دراهم وتحيري منين راهم يديروا، ربي يزيد لهم. صراحة انا ما يرجع حبست لي مخي منين راهي تجيب دراهم وكيفاه راهي تجيبهم، باي طريقة راهي تجيبهم الله اعلم. هي قالت لكم كنت نصور فيديوهات مضحكة، صراحة كاع عرفناها، وفجأة اتشهرت بدون أي سبب، surtout في وقت الكورونا اتشهرت، و surtout كي خرجت في التلفزيون زدت اتشهرت أكثر، ورحت 48 دولة عربية وأجنبية. ما شاء الله عليها، ربي يرزقنا من حيث رزقها. شوفوا هنايا جمرت التليتلي نتاعي بهذه الطريقة حتى تشوفوا رجع اللون الذهبي والعلو والماء، ونخليه يتنفخ ومن بعد نلوحو مباشرة في الكيكوطة. نكملو موضوعنا تاع مايا. صراحة أنا ما دخلني فيها وما عندي ما دخلني، يعني نهضر برك. صراحة الطفلة ما شاء الله عليها وتبان عندها بين يديها. قلت لكم أنا حياتي مشاكلها اللي خلاتني نوقف على رجليا، والطريق نتاعي ما دار لي والو، هو سبب السحور اللي خلاوني نطلق. والطفلة هذه معروفة في السوشيال ميديا على بها، وانا شكيت في احلام عموري هي اللي شكيت فيها. قلت لكم دخلتها لداري وفي طلاقي هي الوحدة الوحيدة اللي كانت وقفت ضدي. شوفوا حبيباتي هنايا كنت راح نقلي البطاطا والاخر، وها هو التليتلي تاعي مجمر الله الله جاي يحكي الحبة كل حبة وحدها ربي يبارك. وهنا اكيد زينتو، روحوا معايا شوفوا ما يجي وش هضرات. سلام، دمتم في رعاية الله.